نجمة تيفي قريبة منكم، مضوية في عيونكم. في الحب خلي طبيب ما نجيش وانت And don't go with the flow, I know that easy. سميتي كزينة عويطة، عندي 16 عام دابا. انا تزاديت وكنسكن في les États-Unis، ولكن انا كنجي المغرب بزاف ملي كيكون عندي بزاف ديال الوقت، وعندي 7 ديال singles ماشي album not yet. وبديت درت الاغنية الاولى ديالي ملي كان عندي 13 عام، كانت سميتها Best Memories. ومنين شفت بزاف ناس عجبهم صوتي بديت كندير الاغاني كثر وداكشي. وملي كان عندي 14 عام درت واحد الاغنية سميتها Morocco، حيت انا كنفتخر نكون مغربية، ودرت الاغنية على المغرب باش نكبر بها، وحيت كنحماق عليه حيت انا مغربية. ودابا عندي واحد الاغنية جديدة كلها بالدارجة وفيها غير شوية ديال l'anglais، غادا تخرج دابا soon. و انا بغيت نكمل، انا غنكمل القراية ديالي حيت القراية هي الاولى، ولكن في نفس الوقت كنغني وبغيت نكمل الغناء، بغيت نكون عارفه في العالم كامل، ولكن المغرب هي الاولى، هي الاولى. So merci beaucoup نجمه تي في، bye. فقت في الليل نشوف شكين، لقيت حبابي مجمعين فرحات العين، أتي الحبيب خديت كاسي وطاري ناسي. ميرسي.